السلام عليكم اخوان، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ group نوبرة. اليوم اللي يريد يفتح الفريز مال التبريد احكي عليه فقط. زين عيني، سوي له ادامه. اكو leak عنده بالبخاخ، هذا البخاخ ماله، هذا البخاخ. زين عيني، يريد يسوي يقدر بيده يفتحه. اول شغله تبدي بيها، زين عيني، تفتح الچكمچه، تلقى هنا بليته، هنا بليته، هاي مكانها هنا تنشد. زين، تفتحها همينه، براغي هاي هنا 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 لي ورا همكو 4 5. زين، يعني كل البراغي داير ما يدوره. طبعا هاي القطعة ببحد يمكن 8. زين اخوان، تفتحهن، بس قبل ما تفتح هذه، قبل ما توصل هاي، يعني تفتح الچكمچه، okay ما عندك اشكال، اكو براغي من المحرك، زين، حتى تقدر تسحبه لهذا، هذا السحبه برا. okay، هسه انا رابط مشيك، يعني انا عندي كان leak بذني الواشرات بدلتهم، هسه انا رابط مشيك. زين، هذا كنت ساحبه يجي علي ينسحب، فحدا leak اياهن منه كمينه. وين براغي تفتحهن تسحبهن حتى تقدر تفتح هاي البراغي اللي ورا مال هذني. شوف هنا، هنا اكو واحد، هنا اكو واحد، هذا زين درنفيس صغير قصير، وتمد ايدك شوي شوي تفتحها. زين اخوان، فتحته سهلة مو صعبة، بس شوية الشد بيه صعوبة بهاي البراغي اللي ورا، بس بهاي البراغي اللي ورا من تمد ايدك. وهذا البخاخ بيه الينكي، هذا تشوفوا له الينكي، انا غلطت لعبت بيه. دير بالك تجيب الينكي هنا وتلعب بيه، اذا تجيب الينكي لازم تبدله لهذا البخاخ، هذا البخاخ لازم تبدله. هذا لعبت بيه وبدلته، ما حد يقدر يرجع يضبطه. زين اخوان، هسه راح اطلع لكم هناك ايش تفتح. اخوان، اول ما تبدي بالاصل تفتح 1 2، توخرها هذه مال مشط الدبه هنا، تفتح برغي برغيين، هذني مال بوري. هذا هنا اكو برغي، هذا اللي لازم الحاضن كله الاسود الجوه. هنا اكو برغي همينه 2. زين عيني، واكو برغي هنا، وين هاي؟ هاي الطالعه، اكو برغي هنا بصفه. زين عيني، البرغي هيك يصير شكله. ذني 3 تفتحها، تفتح ذني 2، تقدر تجر الحاضن من هناك بعد، تفتح البراغي اللي ورا. okay، هسه انا ضاغط هواء والامور طبيعيه عندي الحمد لله، ماكو نزول. وان شاء الله هم من اشد هم اكمل لكم الفيديو تاخذون فكره عنه. يعني انا اشوف الافضل انه تفتح بيدك، اذا عندك خبره وهذه تفتح بيدك. وقبل ما تفتح، اذا انت التبريد مالك ينقص غاز، راح اعلمك شغله تتاكد منها 100% انه اكو تسريب جوا لو لا بطريقه ما، واللي هي راح ارفق لك كان ويا الفيديو صوره قبل ما افتح شلون كان الفريز جوا والبخاخ. هذا هنا مو انت مشدود، هذا من مشدود عندك، تقدر تفتح الفان من هنا هيش، مو تفتح الفان تمد ايدك جوا هيك بالتليفون وتصوره البخاخ. زين عيني، شوف بيه دهن تكلسات، اذا لقيت بيه دهن وتكلسات يعني عندك leak بالواشرات. زين، واذا كان الراديتر مالتك بيه. اخوان، هاي هنايا من تفتح الفان وانت بعدك منفصخه تقدر تمد التليفون هيجي وتصور. شوف هنا ال leak اللي عندي بالبور الراجع، الواشرات مالته شلون مليك هنا، عندك تكلسات هنا مال دهن. اما بالنسبه للفريز كل شيء ما بيه كان الحمد لله. هذا تقدر تفحصه هيجي بالتليفون وتتاكد انه عندك leak لو ما عندك. زين، هذا الاسفنج تبدله، اكو لزق وجه صفحه انا بدلته، اسفنج هناك جوا بالداير همينه تبدله، بالداير مال الراس اللي يربط بين السياره والفريز، بين البوار اللي خارج ولا هاي. واي معلومه عندك تقدر تراسلني، واللي اقدر عليه ان شاء الله ما اقصر. تحياتي لكم. وهاي هنا بعد ما شدينا من الشدة، هذا برغي، هنا برغي، هنا برغي، هنا برغي، عندك هنا لي ورا. شوف عندك هذا برغي، هذا واحد، هذا واحد هنا ما دا اشوفه. ايات هذا واحد. زين، واكو بعد واحد هنا، كل هنا اكو اثنين. زين عيني، وتفتح براغي ذني قلت لك عليهن من هناك من قدام، جر هذا وينزل لي جوا، وتفتح الفون همينه. هاي البليته هنا ثلاث براغي، هاي برغيين. زين عيني، تيجي ورا هسه تشكمشه تقعد. هاي تشكمشه، هنا برغي وهنا برغي وهنا برغي بالصفحه. وهاي بالنسبة للتشكمشه، هذا برغي وهنا اثنين وهنا واحد. خلصت، بعد الباقي كله بسيط.